Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana Muhammad Daniel Azwani bin Muhammad Rosli minal PAIA. اليوم سأقدم لكم عن الموضوع المجاز المرسل. ما هو المجاز المرسل؟ المجاز المرسل هو استعمال اللفظ في معنى غير معناه الأصلي لوجود علاقة معينة غير التشبيه ويرقنه قرينة تمنع المعنى الحقيقي. المجاز المرسل هو من أقسام علم البيان. العلم ينقسم إلى الثلاثة: العلم البيان، المبدع، والعلم معاني. ولكن المجاز المرسل هو أقسم من علم البيان. الآن نشاهد إلى مثال البسيط. مثال البسيط هو شربت كوبا. المعنى الحقيقي شرب الماء. شرب الماء. شرب الماء الوجود في الكوب وليس الكوب عن نفسه. علاقة هو المكان المحلية. المكان المحتوى المحلية هو الشرب لا الكوب. وبعد ذلك أنواع مجاز مرسل. أنواع مجاز مرسل ينقسم إلى 8. الأول السببية، الثاني المسببية، الثالث المحلية، الرابع الحالية، الخامس الجزئية، السادس الكلية، السابع اعتبار ما كان، وآخر اعتبار ما سيكون. الأول نشاهد إلى السببية. ما هو السببية؟ السببية هو استعمال السبب للدلالة على النتيجة المترتبة عليه. المثال هو من سورة الحجر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فاصدع بما أمرت. في هذه الآية لفظ فاصدع ادعو ليس مقصود به معنى النهائي، بل مقصود الحقيقي. مقصود حقيقي هو تبليغ رسالة. العلاقة فاصدع الدعوة يرتب عليها تبليغ رسالة. فهذا يعد من مجاز مرسل لأن معنى المستعمل ليس على حقيقته بل لعلاقة السببية. السببية هو فاصدع ataupun ud'u atau ud'u في تبليغ الرسالة. الهجرة رحلة هادينا حمل الإسلام لنا دينا. الهجرة رحلة هادينا حمل. وبعد ذلك نشاهد على المثال الثاني من السببية من حديث رواه البخاري: أقيموا الصلاة. في هذا الآيات لفظ أقيموا القيام ليس مقصود به معنى الحرف فقط، بل يدل على أداء الصلاة. أداء الصلاة على وجهه الكامل، لأن الصلاة سبب للبركة من الله سبحانه وتعالى. فهو مجاز مرسل لأن نقل عن معناه الأصلي لعلاقة السببية. في هذه الآيات أقيموا الصلاة لأن في سبب البركة من الله سبحانه وتعالى. ستراه طيرا بالعزيمة جاء أسمى وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا.
وبجانب ذلك نشاهد إلى إقسام أنواع المجاز المرسل الثاني هو المسببية. ما هو المسببية؟ المسببية هو استخدام النتيجة للدلالة على السبب الذي أدى إليها. المثال هو من حديث رواه مسلم من خشنا فليس منا. من هذا الآيات خشنا هو النتيجة لأن ataupun limaza والمقصود الحقيقي هو حالة القلب غير الصديق فهو مجاز مرسل لأن لفظ استعمال الدلالة على الشيء مرتبط به وليس على معنى الحرف. خشنا للسبب ataupun للنتيجة هو لمقصود الأصلي هو حالة قلبي غير الصديق. جدتي ماذا؟ الآنسة ياسمين أعطتنا هذه، إنها لا شيء، فقط وقع على سطر المنقط. إبين أعطها القلم. ها، تفضلي يا جدتي. ها؟ ما هذه الورقة؟ وماذا فيها؟ رحلة إلى الأدغال. الأدغال؟ لا، هذا خطر جدا. أوافقك الرأي يا جدتي، هذا خطير. ولكن الإضافة إلى ذلك المثال المسببية الثاني أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن. من هذا الآية لفظ الضرب ضربنا يدل على معنى الحقيقي الدرس الذي يستفيد للإنسان. المعنى الحقيقي هو يستفاد من خلال النتيجة. ضربنا هو الدرس الذي يستفيد الإنسان، فهو مجاز مرسل لأن معنى الحقيقي ليس حرفيا بل للعلاقة المسببية. وبعد ذلك نشاهد إلى إقسام من مجاز مرسل الثالث والمحلية. ما هو المحلية؟ المحلية هو استخدام المكان للدلالة على المحتوى أو ما يوجد بداخله. المثال من سورة الذاريات أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. من هذا الآيات استعمال لفظ أموالهم أو المفرد هو أموال للدلالة على الحق الذي يجب إعطاؤه. العلاقة المكان المال والمحلية المحتوى الحق للمسلم، فهو مجاز مرسل لأن المعنى ليس حرفيا بل نقل على المكان إلى المحتوى الحق الباطل. المثال الثاني هو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وفي بيوتكم أحسن الأمن. ومن هذا الآيات استعمال لفظ بيوتكم أو المفرد هو البيت للدلالة على الأمان داخل البيت. البيت للدلالة على أمان السرور داخل البيت، فهو مجاز مرسل لأن المعنى للانتقال من المكان إلى المحتوى. البيت الأمان.
وبجانب ذلك نشاهد إلى أقسام الحالية. ما هو الحالية؟ الحالية هو استخدام المحتوى للدلالة على المكان أو صاحب المحتوى. من سورة الحديد هو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف ولهم أجر كريم. صدق الله العظيم. في هذه الآية يدل لفظ مصدقين والمصدقات المفرد هو الصدقة للدلالة على فعل العطاء وليس على الشيء فقط. هذا الآية مجاز مرسل لأن معنى الحرف تغير عبر العلاقة المحتوى المعطي. وبعد ذلك الجزئية هو استخدام الجزء لدلالة على الكل. من سورة الفرقان هو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ويوم يعض الظالم على يديه. من هذا الآية معنى يذكر الله يعض الظالم على يديه وبعد على يديه. هذا نوع مجاز مرسل لأن جزئية يد جزء من الجسم استخدام لتدل على حالة الجسم الكامل التي تعكس النمو الشديد. وبجانب ذلك أقسام من الكلية. ما هو الكلية؟ الكلية هو استخدام الكل للدلالة على جزء منه. حديث صحيح رواه الترمذي إن من أفضل أعمالكم أدخلتم على قلوبكم السرور. من هذا الآية أفضل أعمالكم يشير إلى جميع الأعمال ولكن في هذا الآية المقصود هو بعض الأعمال التي تجلب الفرح مثل الابتسامة مساعدة الآخرين. نوع المجاز المرسل هو الكلية. لماذا؟ لأن ذكرت جميع الأعمال ولكن المعنى المقصود هو الأعمال معينة. وإضافة إلى ذلك انظر إلى أقسام السابع هو اعتبار ما كان. ما هو اعتبار ما كان؟ اعتبار هو ما كان العبرة مما حدث التركيز على الماضي. السورة يونس من فرمان الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين. من هذا الآيات انظر في الأحداث الماضية لأشخاص الظالمين كعبرة ولكن تاريخهم حتى لا نقرأ الظالمهم. هذا المجاز مرسل لأن الماضي العمل في الحاضر لأن تركيز على الماضي. وأخيرا نشاهد إلى أقسام الآخر هو اعتبار ما سيكون. المعنى العبرة مما سيحدث تركيز على المستقبل. في سورة العمران المثال هو كل نفس ذائقة الموت. تعطي الآية العبرة بأن الموت كلمة الموت سيحدث في المستقبل. يجب أن نستعين بالأعمال الصالحة والتقوى في الله ولأن الله سبحانه وتعالى العبرة المستقبل الاستعداد العمل في الحاضر التركيز على المستقبل.